كابتنية بغداد، اخوتنا متابعين حيدر السوداني. اليوم انا يم الحلاوة مال علي الربيعي وابو العوف. هذا الطير اللي اسولف بيه اني، الطير اللي احكي بيه اني، اللي اقول درجة اولى لازم تربوهن. هاي الطيور. اللهم صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله مرضت وقامت بها فد 15 الى 20 اصور. فصلها بالربع ساعة، اكثر جو نص ساعة فصلها. ابو العوف عاش ايدك. حلاوة وعلي. زين زين، هذا الجوع والنصاحه. هو هذا طلع، هذا مو جوع وهاي، بس الطيور هاي بالعشاء ابد ما جاعت، عشاء كامل من جبناها لليوم. ساعة بيش تعشيها؟ بال4، 4:30. ما شاء الله. تتطلب انه بعد كم يوم من وقت تعشيها؟ اي بعد كم يوم، هي هسه هي ما تلزم. شوف لنا اياها والله شوي.